كل واحد فينا له صوت، في اللي بيحب صوته بس مخليه لنفسه، وفي اللي شايف ان صوته مش هيعمل فرق، في اللي صوته واطي، وفي اللي ناسي ان عنده صوت وساكت. خلي لصوتك صدى، لان صوتك هو رأيك. صوتك مش مجرد كلمة، صوتك قوة تقدر تغير كتير. فكر، لأن صوتك بيبني وطن. صوتك هو اللي هيعمل تغيير. صوتك في الانتخابات هيفرق كتير. انزل، سمعنا صوتك. انزل وشارك بصوتك، بلدك هتتقدم.